السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ Bon، بغيت نتكلم على هذيك البنت اللي قتلوها في بني ملال، خديجة الله يرحمها. هو البنات غادي نقول لكم ردوا البال، هذا الشيء راه ماشي جديد، راه هادشي ديما كاين مع الاسف. ايوا هادشي ولا تيتزاد دابا. البنات الله يجازيكم بخير، انا ما تنعممش، نقولش البنات كلهم، ولكن هادو اللي مقصودات. بنات خدموا، تعلموا الصنعه، سيروا تقراو، ديروا اي حاجه. راه هادشي راه شوف هاد البنت هادي شنو صرا ليها، هي مشات فيها، هي مشات عند الله. هذاك الشيء باين وواضح كي الشمس، ماشي حنايا غادي نجيو عاد نقولوا كيفاش، اشنو صرا. راه البنت باينه، البنت عندها 20 عام، عجبها راسها. عاد شوفوا عاد الفيديوهات ديالها في تيك توك، والبنت راه كبرت قبل الوقت، فين مشات؟ فهمتي؟ فهمتوني؟ Donc دابا مشات. هذاك الراجل كبير برلماني سابق ولا ما شنو، وهداك الشيء اللي صرا ليها راه مباين معيق بزاف. كيفاش هي بوحديتها اللي ماتت؟ علاش هذوك البنات ما صرا لهم والو؟ غير هي تتاخذ la drogue، دارت overdose اول مره. Donc هادشي باين ما واضحش. Bon، كاينه ان كل واحد شي يقول، قال كانت حامله بالبرلماني بغى يصفيها ليها، ما نعرف شنو صرا، واش البنت داروا وقعة في الفخ، بغى السيد يتعدى عليها ما بغاتش، تهاموا عليها، ما نعرف شنو صرا. حنا ما نقدروش نعرف، غير الله سبحانه وتعالى غادي يعرف شنو صرا في هذيك الليله. ايوا تنقول لكم البنات ما تبقاوش تطمعوا، ما تمشيوش دوك الناس اللي لاباس عليهم، خصكم تخافوا منهم. هذوك راه عندهم الفلوس، تيقولوا نبيعو ونشريو في بنادم كيف ما بغينا. ايوا قبح الله الفقر. البنات تيبغيو زعما ينقذوا راسهم من الفقر، ولكن ماشي بهذه الطريقة هذه. راه ما تعرفوش دوك الناس اللي عندهم الفلوس، راه هما تيحسبوا راسهم راه الدنيا ديالتهم. Surtout راه مازالين حنايا عندنا الناس اللي عندهم هاد العقلية هذه. راه ماشي الكور، déjà الكور وتنخافوا منهم. ساك حنايا راه مازالين عندهم هذيك العقلية الديكتاتوريه. ايوا اش نقول لكم البنات، ردوا البال. انا نحكي لكم واحد القصة صرات ليا انايا وكنت عندي 20 عام. كنت نخدم سويعات ديال ال ménage، وتعرفوا النصارى هما الرجالة نصارى تيكون عندهم هداك الشيء ظريف وزوين، تكونوا غادي تياخدوا وقتهم. ماشي بعد ما تنعممش، انا نقول حتى الرجالة ديالنا راه كاينين فيهم وفيهم، ولكن حنايا الرجالة ديالنا ملي تيبغي يوصل شي حاجة تيبغي يوصل لها دغيا، تيبغيش زعما بقى زعما يتسناك شهر وشهرين، هذا هو صافي، خصو داكشي يديرو دغيا. ماشي بحال النصارى، النصارى تياخد وقتو، تعرف عليك مزيان تا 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 وهادي، وخا يبغي غير يتفنى تياخد وقتو. هنايا السيد تيشري الكادوات وعنده 45 عام، سمحوا لي، عنده 45 عام وكانت عندي 20 عام. كنشري الكادوات كلشي، وانا شنو قلت في راسي؟ قلت هاد السيد هذا زعما راه قاوري، هذاك شفت هذيك اللطافه ديالو والظرافه ديالو. الصراحة نقول لك كانت عندي 20 عام، ما كان عندي والو في الراس، انا نقدر يديرها بيا داك السيد ولا تطرى ليا شي حاجه. والله العظيم يا البنات، الله ما كذب عليكم، شنو قال لي؟ قال لي بزيد باغي يطمعني اكثر، قال لي نشري لك طوموبيل، ماذا السياره. وانا نقول ليه اسمح لي، دوك الكادوات اللي تشري ليا دوك ما باينينش الريحة ولا الحوايج ولا شنو عاوتاني، داكشي ما باينش، ولكن طوموبيل هنايا والديا غادي يقول لي لا لا، وين جاوك الفلوس؟ Permis وطوموبيل، منين جاوك الفلوس؟ يلاه باديه في الخدمه، تضربي على جوج سوايع تاع ال ménage. وهنايا السيد صافي تقلب، اختفى. وشتي منين تنخافوا من الوالدين اش تيصرا؟ تينجينا الله. وخافوا من والديكم. دابا هاد البنت هادي ما كانتش تخاف من امها، donc دابا تبقى تهضر مع امها تقول شي حاجة تنهض فمها. تعرفوا البنات ديال دابا، اش بغيتي؟ اجي تهضري معايا، انا خليني نعيش. تعرفوا البنات كيفاش دايرين. donc الام ديالها ما تقدر دير والو، صافي تقول لها انا نجيب الفلوس من تيك توك ولا تخدم ولا ما نعرف شنو. هاد امها ما تقدر دير حتى حاجه. البنات صعابه ديال دابا، ماشي بحالنا حنايا تنترعدوا من والدينا. انا قال لي الطوموبيل داكشي فكرت في والديا هما الاولين، قلت اه يا ناري تما السيد اختفى. ما طمعتش الحمد لله. شنو نقول لي permis الطوموبيل، كون شي وحده كون مشات صافي. لا ايوا خليتها، خدمت مع راساتي وخدمت جمعت رزقي، وهاديك الساعة نشري حتى كاميو ولا بغيت كاع. ايوا هادشي اللي خص البنات يفهموا. donc مابقاش تطمعوا بزاف البنات، راه الرجالة راه ما يرحموكمش، فهمتوا؟ هما صافي تقول لك ضعيفة فقيرة ندير فيها اللي بغيت وهادي وندي غنشوف فين تطيحوا البنات. ايوا الله ينجيكم من كل شر. حنايا بغينا ننصحوكم البنات. ايوا ما بغيناش عاوتاني نسمعوا شي قضية بحال ديال هاد البنت هادي عاوتاني. وانا تنقول لكم البنات ردوا البال. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.